السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبايبي واخواتي اللي متابعيني ان شاء الله كل يوم جديد زي ما وعدتكم في القناة عندنا هنا. النهارده هنتكلم في موضوع مهم ومفيد بالنسبة لدورة الشتاء ودورة الصيف برضه، بس احنا هنستعمله اكتر لدورة الشتاء عشان كلها مضاد حيوي طبعا وكلها خلطات، فنهتم بالفيتامينات شوية. قبل ما نبدأ الفيديو، لو أول مرة تشوفني اعمل اشتراك في القناة وفعل زر الجرس وما تنساش الإعجاب بالفيديو. النهارده الفيديو بتاعنا قصير، مش هيبقى كبير ومش هنطوله، هنخلي فيديو سريع سريع كده عشان الناس ما تزهقش مننا وتمل. طبعا الناس اللي بتدور على فيتامينات، فيتامين سي، اي فيتامينات، كل الفيتامينات ان شاء الله موجوده معانا هنا في القناه. هنمشي معاها واحده واحده. النهارده انا جايب لكم نعمل ازاي فيتامين سي. فيتامين سي طبعا حاجه ممتازه جدا للفراخ، حاجه ترفع المناعه معاك، طبعا تقل من موضوع البرد عندهم، تقل من موضوع المشاكل التنفسيه. فيتامين سي طبعا احنا كده كده عارفين فوائده للبني ادمين، ففوائده برضه ممتازه جدا للفراخ. وهقول لكم على طريقه استعماله وعلى الجرعه بتاعته وطريقتين ليه، سواء برضه بالاعشاب اللي احنا بنتكلم عنها حاجات طبيعيه او بالدواء. خلينا واحده واحده مع بعضنا كده. هنتكلم النهارده على فيتامين سي للفراخ. فيتامين سي ده يا جماعه هنمشي بيه بطريقتين. لو عايز تجيب برتقان طبيعي وتشتغل بيه ماشي، عايز تجيب دواء هقول لك هتجيبه ازاي وهتعمل فيه ايه. هنتكلم دلوقتي عن البرتقان الطبيعي. جبنا البرتقان عادي، طبعا احنا في الشتاء والبرتقان مالي السوق. جبنا البرتقان عادي وكل حاجه هنقشره. هناخد القشر بتاعه ونغليه في لتر ميه. غلينا القشر بتاعه، حطيناه في لتر ميه وحطيناه يتغلي. طبعا بنغطيه كل حاجه. بعد ما اتغلى هنقوم ماسكين البرتقان نفسه، سواء برتقانتين او 3 برتقانات اللي احنا خدنا قشرهم، هنقوم مقطعينهم وعصرينهم وعلى لتر الميه، وهناخد منها ان شاء الله باذن الله 10 سم على لتر الميه. هيقعد قدام الفراخ بالليل. ليه؟ لان انت كنت حاطط المضاد الحيوي للفراخ بالنهار، وزي ما قلنا طالما في مضاد حيوي يبقى لازم وراه ينزل فيتامين. احنا النهارده شغالين بفيتامين سي زي ما قلت لكم يا جماعه في الحلقه دي. طبعا احنا كده قلنا بالنسبه للبرتقال العادي. طب عايز تعمل فيتامين سي، تحط فيتامين سي بالعلاج عادي. الفيتامين سي اللي هو بيتباع اللي هو الاقراص، اللي هو الصاجه الفيتامين سي اللي بيتباع في الصيدليه بشريه عادي، يبقى صاجه كده مدوره كبيره، اقراص اسمه فيتاسايد جيم. فيتامين سي ده ممتاز جدا، ده قراص. هناخد قرصين لان هو النص قرص على اللتر. فانت عندك السقايه 4 لتر، هتاخد قرصين على ال 4 لتر، قرص على ال 2 لتر، لان هو النص قرص على اللتر. فاحنا هناخد قرص على ال 2 لتر او قرصين على ال 4 لتر في السقايه مثلا ال 4 لتر. ودول برضو نفس النظام، هنقعد عليهم 12 ساعه طول الليل، يعني بمعنى صح يبقى قدام الفراخ بالليل. طيب الموضوع ده كله هنعمله من عمر كام؟ من عمر ايه؟ هنديه قد ايه؟ هقول لك على كل حاجه دلوقتي. بالنسبه للفيتامينات، فيتامين سي من عمر قد ايه؟ فهو ملوش عمر محدد. عايز تعمله من اول يوم زي ما تعمله من اخر يوم. فيتامين سي ممتاز جدا، حاجه طبيعيه، حاجه ما فيهاش اي ضرر للفراخ، بالعكس ده هيفتح شهيتهم على الاكل وهيخليهم اوزانهم ترفع معاك. يعني برضه بنستعمله في خطوات رفع الوزن. طيب بالنسبه للوقت، الوقت يا جماعه زي ما قلنا نخليه قدامهم طول الليل، بس مش هنعمله كل يوم. ليه بقى مش هنعمله كل يوم؟ هقول لك دلوقتي. هنشتغل عليه 3 ايام. حاول دايما زي بالظبط لما بتيجي تتعالج بتمشي على علاج على طول، لا بتمشي عليه مثلا اسبوع، 3 ايام، 10 ايام. فاحنا هنمشي على فيتامين سي 3 ايام، وبعد كده عندنا خلطات تانية كتير هنعملها وفيتامينات تانية كتير هنعملها. فانت حاول تنوع لفراخك، ما يبقاش على طول فيتامين سي بس، لا، ما احنا لسه معانا فيتامينات تانية ومعانا املاح معدنية ومعانا خلطات بنعملها. فعشان خاطر ما نتعبش الفراخ بحاجة واحدة بس، لا خلينا ندي فيتامين سي 3 ايام، نقضيه طول الليل قدامهم. وزي ما قلت يا جماعه في الحلقات اللي فاتت، ما ينفعش ندي الحاجه المغليه للفراخ على طول، لازم نسيبها تبرد. وبكده تبقى خلص حلقتنا النهارده ان شاء الله. اشوفكم على خير في فيديو جديد وحلقه جديده، وتنورونا ان شاء الله باذن الله. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل اشتراك في القناه وتفعل زر الجرس وتدينا لايك من عندك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.